دليلك الصحي الواعي لصحتك. أهلا بيكم. النهاردة هنتكلم في موضوع بيهم ناس كتير قوي، وهو إزاي شوية فواكه بسيطة ممكن تكون هي الحل لمشاكل الجهاز الهضمي، خصوصا الإمساك اللي بيضايق ناس كتير. خلينا نبدأ بالرقم ده. تخيلوا 14% من سكان العالم كله بيعانوا من الإمساك المزمن. دي معلومة من موقع هيلثلاين. وده مش مجرد رقم، ده بيقول لنا إن المشكلة دي واسعة الانتشار جدا، ومش حاجة شخصية بس، لا دي تعتبر قضية صحية عالمية. طيب عشان نفهم الموضوع صح، النهاردة هنمشي على الخريطة دي. الأول هنفهم أبعاد المشكلة، بعدين هنشوف إيه الحلول اللي الطبيعة بتقدم لنا، وهنتكلم بالتحديد عن 5 فواكه مفعولها قوي، وهنشوف العلم بيقول إيه، وفي الآخر هنجمع كل ده في ملخص بسيط. تمام، ندخل بقى في تفاصيل المشكلة نفسها. الإمساك ده مش بس إحساس إن الواحد مش مرتاح وخلاص، لا الموضوع أعمق من كده. بيجي معاه انتفاخ وشعور بالتقل، وممكن يوصل لمضاعفات صحية لو المشكلة دي فضلت موجودة فترة طويلة. بس الخبر الحلو بقى إن الحل ممكن يكون موجود في طبق الفاكهة اللي قدامنا. بجد النظام الغذائي بتاعنا هو سلاح قوي جدا، والفاكهة بالذات بما فيها من ألياف ومركبات طبيعية تانية ممكن تكون هي طوق النجاة. وهنا بقى لازم نعرفكم على بطل من أبطال القصة بتاعتنا، البكتين. إيه هو البكتين ده؟ ببساطة هو نوع من الألياف اللي بتدوب في المية وبتعمل مادة شبه الجل كده. ده بقى بيعمل شغل عالي قوي في تنظيم الهضم. البكتين ده بيشتغل زي الإسفنجة الذكية، مش بس بيساعد وخلاص، لا ده كمان بيشتغل كبري بايوتيك، يعني أكل البكتيريا المفيدة اللي عايشة في أمعائنا، وفي نفس الوقت بيمتص المية عشان يظبط قوام البراز. والمدهش إنه مش بس بيعالج الإمساك، ده ممكن يساعد في حالات الإسهال كمان، يعني هو بيعمل توازن، بيظبط الدنيا. طيب جاهزين؟ دلوقتي هندخل على الجزء العملي. هنتكلم عن 5 فواكه بالتحديد ممكن نعتبرهم الفريق الخارق لصحة الجهاز الهضمي. مش بس هنقول أساميهم، لا هنشوف إزاي ندخلهم في أكلنا اليومي بسهولة. ونبدأ بأكتر فاكهة كلنا عارفينها وموجودة في كل بيت تقريباً، التفاح. ممكن نكون بناكله عادي بس من غير ما نعرف إن جواه سر كبير وقوة مخفية بتساعد جهازنا الهضمي جداً. السر كله في البيكتين اللي اتكلمنا عنه من شوية، والتفاح مليان بيكتين خصوصاً في القشرة. عشان كده مهم قوي ناكل التفاحة بقشرتها، والميكس اللي فيه بين الألياف اللي بتدوب واللي مش بتدوب بيعمل المعادلة الصعبة، بيلين وفي نفس الوقت بيزود الحجم، فبيسهل الدنيا خالص. نروح للنوعين اللي بعد كده، الكمثرى والقراصية أو البرقوق المجفف. دول بقى في بينهم سر مشترك، مركب سحري بيخليهم فعالين قوي في الموضوع ده. المركب ده اسمه السوربيتول، ده نوع من السكر الكحولي الطبيعي، بيشتغل كأنه ملين طبيعي خفيف. فكرته إنه بيسحب المية ناحية الأمعاء فبيسهل الحركة. الكمثرى طبعا فيها ميزة إضافية إنها مليانة مية وألياف، والقراصية بقى تعتبر جرعة مكثفة ومركزة من كل ده. نيجي بقى للفاكهة رقم 3، التين. سواء طازة أو مجفف، التين ده عامل زي منجم ألياس، كنز حقيقي للجهاز الهضمي. اللي بيميز التين هو كمية الألياف الكبيرة اللي فيه، ده غير إنه بيغذي البكتيريا المفيدة في الأمعاء، يعني بيشتغل على كذا جبهة عشان يضمن إن كل حاجة ماشية بانتظام. ممكن يتاكل فريش في موسمه، أو نضيف المجفف منه على زبادي أو سلطة، بيبقى طعمه حلو وفوائده أكتر. ودلوقتي معادنا مع فاكهة استوائية ممكن تكون مش منتشرة قوي زي اللي فاتوا، بس مفعولها خطير، البابايا. البابايا مش مجرد ألياف ومية، لأ دي معاها سلاح سري بيخليها مختلفة تماماً. السلاح ده هو إنزيم اسمه البابين. مهمة الإنزيم ده إنه متخصص في تكسير البروتينات الصعبة، يعني ببساطة بيساعد المعدة في شغلها، فبيخفف الحمل على الجهاز الهضمي كله وبيخلي الهضم أسهل وأسرع. والموضوع ده مش كلام وخلاص، ده فيه أبحاث ودراسات بتأكده. وبما إننا جبنا سيرة العلم والأبحاث، فده وقت مناسب جداً إننا نبص بعمق أكتر. عشان ما يبقاش بنقول كلام في الهوا، خلينا نشوف دراسة علمية حقيقية اتعملت على البابايا عشان نشوف بنفسنا إزاي الأكل ممكن يكون علاج فعال. الدراسة دي منشورة على PubMed، وده موقع موثوق جدا في الأبحاث الطبية، والدراسة نفسها كانت من أقوى أنواع الدراسات. جابوا ناس عندهم مشاكل هضمية مزمنة وإدوا لمجموعة منهم مستحضر بابايا اسمه كاريكول، ومجموعة تانية خدت علاج وهمي. والنتائج كانت مبهرة بصراحة. زي ما هو واضح، المجموعة اللي أخدت مستحضر البابايا حالتها اتحسنت بشكل كبير جدا. أعراض الإمساك والانتفاخ قلت عندهم بشكل ملحوظ علمياً، مقارنة بالمجموعة التانية اللي كانت بتاخد علاج وهمي وما حصلهاش نفس التحسن ده. والدراسة خلصت للاستنتاج الواضح ده: مستحضر البابايا يساهم في الحفاظ على فسيولوجيا الجهاز الهضمي. يعني إيه الكلام ده؟ يعني البحث بيأكد بشكل قاطع إن البابايا ليها دور حقيقي في الحفاظ على سلامة ووظائف الجهاز الهضمي الطبيعية.
ده دليل علمي قوي جدا. طيب، بعد ما مشينا الرحلة دي كلها من أول فهم المشكلة مرورا بالحلول الطبيعية ولحد ما شفنا الدليل العلمي، إيه بقى الخلاصة؟ خلينا نجمع أهم النقط اللي مفروض نطلع بيها. أول حاجة، مشاكل الهضم دي حاجة منتشرة، بس الأهم إنها مش قدر وممكن نتعامل معاها. تاني حاجة، الحل ممكن يكون بسيط وطبيعي جدا وموجود في الفاكهة. تالت حاجة، مهم نركز على الفواكه اللي فيها ألياف وبيكتين وسوربيتول وإنزيمات زي الباباين. رابع حاجة، الخمس فواكه اللي اتكلمنا عنهم النهاردة، التفاح والكمثرى والقراصيا والتين والبابايا، دول اختيارات ممتازة ومدعومة علميا. وأخيرا، تغييرات صغيرة في الأكل ممكن تعمل فرق كبير جدا في الصحة والراحة. وفي الآخر الموضوع كله بيوصلنا لسؤال مهم محتاجين نفكر فيه. يا ترى إيه هي الخطوة البسيطة والطبيعية اللي ممكن أي حد ياخدها النهاردة عشان يحسن من صحته؟ ومجرد التفكير في إجابة للسؤال ده ممكن يكون هو نفسه بداية التغيير للأحسن. لأننا نؤمن بالوعي الصحي المبني على الدليل. تجدون كل المصادر في الوصف. تابعونا لكل جديد، ولا تنسوا دعمنا باللايك والاشتراك.